بسم الله الحمد لله توتوريال جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهذا التوتوريال غادي نحاولوا نصاوبوا ليفي اريير بلان ابستري بلي كولور اللي عندنا هنايا زائد ان بتي تكست. يمكن لكم تكتبوا اي تكست بغيتو. فهنا غادي نمشيو بوين ديبار فيشي نوفو. بالنسبة للبارامتر بريديفيني غادي ننزل الويب و لا تاي غادي ننزل 1024 على 768. اوكي بهاد لا بارتي غادي نافيشي لي كالك. بالنسبة لا couleur d'arrière plan غادي نفضل تكون لا couleur noire. ناجوتي ان كالك يعني فقط ندير كالك جديد تا هو نعطيه لا couleur noire. لو فيلتر اللي غادي نخدم به في هاد لا بارتي يعني فيلتر روندو فيبر. اون ريمارك قبل ما نكليكي على لو فيبر هاد لو فيلتر تيخدم دو couleur d'arrière plan و couleur de premier plan. فبالنسبة لا couleur de premier plan غادي ننزل لو نوار و لا couleur d'arrière plan غادي ننزل لو غري بهاد الشكل. اوكي سي بون. غادي نمشي نطبق لو فيلتر يعني فيلتر روندو اون بيت فيبر. بالنسبة لا فاريونس عندي 38 مثلا غادي نرشحها فقط 37. لانتونسيتي نخليها في لو 1. اوكي دوزيام فيلتر فيلتر اتينياسيون اون بيت فيلتر ديريكسيونيل. كليك وهنا مثلا في لونغل غادي ننزل 90 درجة وفي لا ديستانس ندير اقصى ما يمكن هو 1000 اللي عندي هنايا. اوكي سي بون. فندخل لي ستيل دو كالك فقط دوب كليك. اون ريمارك ماشي دوب كليك في لو كالك 1 في كلمه لا دوب كليك في هاد لاسباس. دوب كليك عندي لي ستيل دو كالك. هنا غادي نمشي ننزل انكروستاسيون دو ديغرادي. كليك غادي نصيفط هذا باش يبان. بالنسبه لي كولور غادي نخدم او ديغرادي نخدم بسبيكتر. اون ريمارك الا ما كانش عندكم سبيكتر هنايا ففقط كليك في لو منيو لوكال ولاحظوا شنو عندي هنا لي فامي ديالاش ديال لي ديغرادي. فقط كليكيو على لا فامي سبيكتر ومن بعد اوكي باش يبان في هاد لا بارتي. كليك سي بون. بالنسبه للونغل بغيتو يكون فيرتيكال يعني هنا فقط غادي نحيد 90 وندير زيرو. لاشات يبقى لكم بالاختيار ديالكم. غادي نفضل يكونوا جميع الالوان كاينين تقريبا من الخضر حتى للزرق. قبل ما ندير اوكي مود دو فيزيون غادي نعطيه انكروستاسيون باش نوصل. لاحظوا غادي نهبط هادي بالعيني باش نوصل لهاد النتيجه اللي عندي هنايا. فهنا غادي ندير اوكي سي بون. من بعد مثلا باش نوصل باش نلقى هاد لاحظوا هاد الجزء اللي عندي هنا ديال لي كولور كيفاش غادي نصاوبو. غادي نمشي لوتي لاسو كونتور بروغريسيف نعطي تقريبا ما بين 35 حتى ل 40. فهنا مثلا غادي نعطيها بحال هكا 40 بيكسل. وهنا في هاد المكان لاحظوا من خارج لا زون دو طرافاي غادي ندير لا فورم بهاد الشكل. نزيد نهبط بحال هكا بهذا الشكل. تنرجع لبوان ديبار ديالي ماسك دو فيزيون فقط كليك هنايا تيتابليكا هذا. هنا لا بغيت نقد نجبدو غير واحد شويه مثلا كونترول تي ندفع واحد شويه على اليمين وكونترول عاوتاني هنا ندفع شويه على اليسار اونطري فاليدي. اوتي دو ديبلاسمون لا بغيت نديبلاسي هاد لا فورم هنا الان مزيان فهادشي. شيء لاحظوا ملاحظه بالنسبه لهاد ليفي عندي هاد لا بارتي سوبيريور لا بارتي انفيريور يعني اللون ديالهم بلو كلير. كيفاش نوصل لهاد النتيجه غادي ندوبليكي هاد لو كالك بحال هكا وغادي نسوبريمي لو ماسك دو فيزيون اللي كاين فقط بوطون دروا سوبريمي لو ماسك دو فيزيون نرجع عادي. لاحظوا غادي نكاشيهم كاملين. غادي نخلي هذا لاريير بلون غادي نكاشي لو كالك 1 ونجي هذا اللي عندي هنا كالك 1 كوبي. فغادي نكليكي على ماسك دو فيزيون غادي نخليها لا بارتي سوبيريور يعني لا بارتي اللي من الفوق هي تبان. كيفاش غادي نمشي للماسك دو فيزيون سمحوا لي اوتي دو ديغرادي يكون عندي لو نوار اي لو بلون وكوم تيب دو ديغرادي يكون عندي راديال يعني سمحوا لي لينيير يعني هاد اللونين اللي كاين هنا. شيفت ونمشي نحيد هذيك لا بارتي اللي من التحت ونخليها الفوق بحال هكا بحال هكا. غادي نعاود مزيان. لاحظوا هنايا غادي نافيشيهم بجوج بهذا الشكل ولكن غادي نمشي في هاد لو كالك ان كوبي غادي نعطيه في هاد لا بارتي تانت يعني في لي مود دو فيزيون نعطيه لا تانت اوتي دو ديبلاسمون ونقد ندفع واحد شويه نقد نهبط واحد شويه بحال هكا. نفس المثال غادي نخدمو مع هاد لا بارتي اللي كاينه من التحت. غادي ندوبليكي هاد لو كالك 1 فقط هنايا غادي نكاشي هذا ديال الفوق نكاشي ديال التحت ونخلي غير هذا اللي دوبليكيت. نسوبريمي لو ماسك دو فيزيون ونمشي بغيت نابليكي فيها ماسك دو فيزيون على اساس ما يبانش الفوق يبان غير لتحت يعني نفس الخطوات وغير الاتجاه غادي يختلف بحال هكا بحال هكا الشكل. ولاحظوا لو كالك 1 دو كوبي شنو غادي نعطيه. غادي نعطيه هنايا في هاد لا بارتي لا تانت يعني
mode de fusion كونتنت وعندي هنا اون ريمارك نكليك عليه وتي دو ديبلاسمون ويمكن لي نتحكم فيه بحال هكا يكون طالع هابط بهذا الشكل افيشي تاع الفوقاني. فهنا مزيان ندير هاد ليفي بهذا الشكل. شنو بقى ليكريتور؟ ليكريتور ملاحظين يمكن لكم تكتبوا اي شيء ولكن لو تيب ديكريتور يعني لا بوليس اللي خدمت بها فلا بوليس اوريال بحال هكا ما تكونش فوتوشوب يمكن لكم تيليشارجيوها في لو سيت دافونت. اون ريمارك غادي نكتب نجي غير لهنايا هاي بحال هكا غادي نكتب دياليكت توتو. ملاحظين يمكن لكم تكتبوا اي شيء بغيتو باش تلقاو لا بوليس اوريال يعني باش تيليشارجيوها تنقص غادي ندير فقط نبدل لا بوليس ندير شيء عادي بحال هكا غير عادي. فلا بوليس ندخلوا لو سيت دافونت وهذا من بعد هنايا اوريال بهذا الشكل ريشيرشي فقط تيليشارجي كليك على لو بوطون تيليشارجي ومن بعد تيليشارجي عندكم في البيرو غندير انولي حقاش ديجا عندي تيليشارجي هادي. فكيفاش نانستاليها فقط دوب كليك على لو فيشي من بعد عندي هنا غادي ندير فيرمي دوب كليك عاوتاني وغادي نجيب هذا وقيلا في وسط ديال ليكرون باش يبان لكم كليك على بوطون كيما يبان لكم انستالي. هنا خرج واحد الميساج كوم كوا بلي ديجا عندي هاد لا بوليس يعني خدمت بها باش درت ليكزيرسيس نتوما فقط تكليكو على انستالي وي. هنا لا بوليس اوريال بول اي ديجا انستالي فوليفو لا رومبلاسا نقول ليه لا حقاش ديجا عندي ما غاديش نرومبلاسيها. فيرمي كاع الاشياء ونرجع لفوتوشوب فكتبت دياليكت توتو او كتبتو اي شيء خاص بكم نجي لهنايا ونكتب فقط او ار باش نمشي كاع لي بوليس اوريال بهذا الشكل نحطها في هذا المكان او غادي تنخدمها ومن بعد نديبلاسيها دوب كليك وهنا غادي نمشي نعطيها ان كونتور في هاد لابارتي. ملاحظه بالنسبه للسي اس 5 سي اس 3 4 كونتور كاين لتحت هنا في هذا المكان. بالنسبه للسي اس 6 كونتور حطوه في هاد لابارتي. في لاطاي غادي نمشي مثلا نعطيها غادي نفعها دابا باش يبان لي شنو تندير 6 بحال هكا نخلي لو نوار ومثلا في هاد لا زون بوزيسيون نعطيها اكستيريور بهذا الشكل. قبل ما ندير اوكي غادي نزيد مثلا ليور اكسترن نقلب على ليور اكسترن نخليها في هاد لوبسيون واحد دقيقه باش نشوف ليفي اللي كاين نخليه هنا من الاحسن غادي نعطيها سوبربوزيسيون لوباسيتي نخليها في هاد الاشياء كروسي نزيدها واحد شويه لا طاي غادي نبالغ فيها واحد شويه في لا طاي بحال هكا نقص في هادي ونجي هنا من الاحسن ما غاديش نعطيها سوبربوزيسيون ولكن نعطيها انكروستاسيون. علاش حقاش بان هاد ليفي يعني انكروستاسيون غادي يبان لي من الاحسن بحال هكا. لاحظوا فانكروستاسيون تيبان واحد البيض من التحت هنايا فغادي نزيد في هاد كروسي واحد شويه غير باش يعطي بهذاك الشكل. فهنا مزيان نزيد واحد نوصلها 160 اوكي. في هاد لابارتي تيبقى اخر شيء ديبلاسيو. لاحظوا هادو علاش عطيتها اون ريمارك عطيتها في ليور اكسترن عطيتها انكروستاسيون غير باش يبان هاد ليفي بلو كلير مع لو تكست اللي عندي هنايا. فغنديبلاسيه هنا مثلا دياليكت توتو في هاد لابارتي اللي كاينه هنايا.